السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. غادي نعطيكم بعض الاحداث اللي غادي تشاهدوها في هذا الاسبوع من دار العرسان، وطبعا غادي تعرفوا اشنو وقع الممثلين الداخلة على الممثلين ديال طنجة من بعد الاقصاء ديالهم. كيف ما غادي تشوفوا معنا بان ال couple اللي غادي يتقصى اليوم هو ال couple ديال الداخلة في البرايم السادس، رغم المجهودات اللي داروا ولكن للاسف ما سعفهمش الحظ. كيف ما شفتوا معايا ان ممثلين الداخلة كنا كنشوفوهم بانهم كانوا كيدافعوا على ال couple ديال طنجة بزاف، ولكن مع الوقت شفناهم بانهم تقلبوا وما بقاوش مع ال couple ديال طنجة، بالعكس ولاو مع ال couple الاخرين وضد طنجة. وشفنا طبعا ان les couples الاخرين ما كيتعاملوش مع ال couple ديال طنجة، وهذا الشيء رانا شفناه كاملين، وشفنا النزاعات اللي كانوا بيناتهم ما بين ال couple ديال طنجة و couple ديال تاونات. ومن بعد ما شفنا بان les couples الداخلة من بعد ما ولا مع les couples الاخرين انه غادي يطرى لي واحد المشكل مع ال couple ديال المانيا، من بعد ما غادي يكون واحد الصراع بيناتهم، واحد الصراع ما بين couple الداخلة و couple ديال المانيا غادي يدابزوا. فهاد الشيء قلت لكم طبعا بانه غادي يكون على حساب واحد اللعبة ديال الساروت، فهنا غادي تنقصوا ليهم النقاط، يعني غادي يدخلوا للبرايم السادس وهما اصلا عندهم نقاط ناقصين. فطبعا هاد الشيء ما غاديش يعلنوه وما غاديش يقولوا بان couple الداخلة راه داخل بناقص 6 النقاط، حيت هادشي الا قالوها غادي يكونوا خصامات في ديك اللعبة. فكيف ما غادي نشوفوا بان couple الداخلة كانوا عارفين بانهم غادي يتقصاو، من بعد ما حسبوا النقاط ديالهم عرفوا بلي ان les couples الاخرين راهم فايتينهم في النقاط. هادشي علاش غادي يفكروا هما بانهم يعطوا النقاط للام ديالهم، لحقاتاش غادي تقول لهم اللجنة بان هاد البرايم السادس فيه هديه واللي هي عمره، شكون اللي غادي يهديها للام ديالو. وكيف ما شفنا بان couple ديال الداخلة كانوا هداو الام ديالهم عمره، وعاودوا زادوا هداو ليهم عمره اخرى، كانوا على بالهم كيسحاب لهم بلي الام ديالهم غادي تمشي للعمرة جوج مرات، ولكن ما غاديش تمشي جوج مرات، غادي تمشي مرة واحدة. من بعد هاد الشيء كامل غيبانوا بان les couples الامهات تاعهم كيقولوا لهم حنا صافي بلا ما تعطيوناش. فطبعا غادي نشوفوا بان ممثلي الداخلة هما اللي الام ديالهم غادي تفوز بالعمرة. وعندي لكم واحد الخبر اللي هو زوين، من بعد كاع هادوك les couples اللي تقصاو تارودان طنجة الداخلة، من بعد كاع les couples كاملين غادي تقصاو، في الاخير نهار العرس غادي يتجمعوا كاملين والامهات كاملين غادي ياخذوا عمره. كلشي اللي خدا عمره راه خداها، اللي ما خداش عمره راه بطبيعة الحال كاملين غادي يعطوهم عمره، وغتكون واحد الهدية اللي كبيرة للمنافسين كاملين اللي كانوا، وغادي يكون واحد العرس اللي زوين، غتكون واحد الحفلة اللي ترحيبيه اللي هي زوينة بزاف. والمهم كان هذا هو الفيديو ديالنا، ما تنساش تخلي معك واحد like، نتشوفوا في فيديو جاي.